بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. بحب ارحب بالناس اللي اشتركت جديد في القناة، اهلا بيكم. وبحب افكر الناس اللي لسه ما اشتركتش، يلا بسرعة نشترك، شجعوني اني اشرح لكم دروس كتيرة جاية، وهنبسط حاجات كتير في الفرنسي. احنا هنا بدينا نشرح لسونات، وبدينا نشرح ليكتور وكمان فوكابولير كتيرة. الفيديوهات اللي فاتت يا ريت ترجعوا لها، اللي بيدور على فوكابولير هتفيده جدا. وكمان بدينا نشرح سلسلة كتاب كوكليكو فرنسي سي او 1، شرحنا يونيتي 1، واللي ما اتفرجش عليها يا ريت يرجع للفيديو. مبسط جدا وسهل جدا. وهنشرح يونيتي 5 وهنرجع نشرح يونيتي 2 و 3 و 4 بعد كده، علشان في ناس طلبت مني يونيتي 5 و 6. يونيتي 5: Je prends soin de mon corps. Je prends soin de mon corps. يعني ايه؟ يعني ازاي اعتني بجسمي. هنستخدم في اليونيتي دي فوكابولير وفيربات هتفيدني كتير اكون جملة. pour parler des actions، يعني عشان اتكلم عن الحركة هستخدم فيربات تخص الحركة. زي ايه؟ زي se laver اغتسل، se savonner هستخدم الصابون، se sécher هجفف أو هنشف، se faire un shampoing هستخدم الشامبو، se brosser يعني هغسل أسناني، se peigner أو se coiffer، الاتنين بنفس المعنى، همشط شعري أو هسرح شعري. faire du sport يعني هلعب رياضة، وكورير يعني هجري. دي الفيربات الخاصة بالأكسيون أو الحركة. طيب لو أنا حبيت أدي أمر أو أدي نصيحة، pour donner des conseils هستخدم فيربات مختلفة. tu dois يجب عليك، tu devrais بنفس المعنى يعني يجب عليك. il faut يعني يجب، il faudrait برضو بمعنى يجب. أو je te conseille de يعني أنصحك بي. داكور، اتعرفنا على الفيربات الجديدة اللي هستخدمها في اللسون ده. كمان هتعرف على الفوكابولير الجديدة، زي le savon يعني صابون، le shampoing يعني شامبو، le dentifrice يعني المعجون اللي بغسل بيه أسناني كل يوم، une serviette يعني الفوطة. كده احنا تعرفنا على الفيربات الخاصة باللسون ده، وتعرفنا كمان على الفوكابولير الجديدة اللي خاصة باللسون ده. طب تعالوا نتعرف ازاي نعمل جملة. Activité 1: Observe ces images. Chaque enfant raconte ce qu'il fait. Que dit-il؟ يعني ايه معنى السؤال ده؟ يعني بيقول لي هنراقب الصورة وهنكتب تحتها، او كل طفل هيقول تحتها ويحكي ايه اللي موجود في الصورة. اول صورة: il prend une douche بياخد حمام او دوش. تاني صورة: elle brosse ses dents avec le dentifrice بتغسل أسنانها بالمعجون. خدنا الفيرب بروس وخدنا لو دونتيفريس يعني المعجون. تالت صورة: il lave ses cheveux avec le shampoing. il lave يعني يغسل، وأخدناها في الفيربات. ses cheveux يعني شعره. le shampoing يعني الشامبو. يبقى أنا استخدمت فيربات من اللي أخدتها دلوقتي، واستخدمت كمان فوكابولير من اللي أخدته دلوقتي، وحطيتهم في جملة، وظفتهم في جملة، وعرفت إزاي أكتب الجملة. طيب آخر صورة معانا: elle court dans le jardin
هي تجري في الحديقة. كده يبقى احنا اتعلمنا ازاي نعمل فراز، اخدنا فوكابولير جديدة، وكمان اخدنا فيربات جديدة تنفعنا نعمل بيها الجملة. احنا مقسمين الفوكابولير في الفيديو دوت، وهناخد كمان بعد شوية فيرب علشان خاطر تبقى سهل علينا الحفظ، ويبقى مفيش حاجة صعبة. لو مشينا بترتيب الفيديو هيبقى سهل نحفظ الفوكابولير والفيرب الجديدة مع الفيرب اللي هناخده دلوقتي. يلا بينا نشوف الفيرب الجديد. فيرب aller. Le verbe aller au présent. فعل يذهب في البريزون. Je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez, il et elle vont. تعالوا نقرا تاني. Je vais, tu vas, il et elle va, nous allons, vous allez, il et elle vont. لازم نحفظ فيرب aller لانه هيبقى معانا طول السنين اللي جايه. ده من الفيربات الاساسيه المهمه جدا. لو حفظناه دلوقتي هيسهل علينا كتير ان احنا نعمل فراز ونستخدمه. بلس كمان الفوكابولير اللي بناخدها حبه حبه، وكمان الفيربات اللي بناخدها في كل لوسون. احنا بكده بنبتدي نبني نفسنا او نعمل قاعده ان احنا يبقى معانا انريشي لو سيرفو، هيبقى معانا كلمات كتيره في مخنا نعرف نعمل بيها جمل وتساعدنا كتير في الفرنسي. الخطوه اللي بعد كده هنبتدي نتعرف على الاكزرسيس. ده هيفهمنا ان السوجي هو اللي بيتحكم في الجمله، هو اللي بيخلينا ازاي نختار فيرب مناسب معاه. Premier exercice numéro 1, recopie chaque phrase en encadrant le sujet. C'est qui ou ce sont qui. عشان أطلع السوجي لازم أسأل بسؤال. C'est qui من هو أو من هم. Ce sont qui. Première phrase, les coureurs s'avancent vers la ligne de départ. Les coureurs هنا أنا الأول هسأل مين هو السوجي، فهسأل بدل عندي ليه يبقى هسأل بحاجة تخص الجمع زي سو سون كي من هم. من هم السوجي اللي هسأل عليه في الجملة هو لي كورور. لي كورور هو السوجي. طيب دوزيام فراز. Parmi eux, Ayana est la favorite. أنا هنا عندي اسم، وعلشان أعرف مين هو السوجي اللي موجود في الجملة هسأل سؤالي بسيكي من هو أو من هي. فالإجابة هتبقى آيانا هي البطلة أو البطل اللي موجود في الجملة. يبقى السوجي ده هو البطل أو البطلة الموجود في الجملة. Les organisateurs ont prévu une paire de baskets pour le vainqueur. هنا لقيت لي يبقى هسأل بسو سون كي. Les organisateurs هم السوجي اللي موجود في الجملة. D'accord. Deuxième question. Complète les phrases avec un sujet qui convient. Il, nous ou vous. يعني هستخدم واحد من السوجي ده. لكل واحد ليه جملة. ازاي هعرف الجملة المناسبة ليه؟ لما هبص على نهايات الفيربات. يعني الترمينيزون دي فيرب هي اللي هتدلني. Première phrase. Point. Allons voir la compétition. Allons أنا لسه واخداه مع فيرب aller. مين السوجي المناسب ليه؟ Très bien. Nous. طب attention à la fatigue. Si point partez trop vite. Prévient un entraîneur. عندي فيرب partez ونهايته e و z. يبقى مين المناسب؟ مين السوجي المناسب؟ برافو. هختار vous. طب آخر
phrase عندي. point tombe au départ. tombe نهايته E بس، يبقى مين السوجي المناسب؟ très bien il. d'accord. هنشرح اكتر الفيديو اللي جاي، تابعوني ازاي نستخدم السوجي وهو بيتحكم قد ايه في الفراز، وكمان بيتحكم في اختياري للفيرب. تابعوني الفيديو اللي جاي. اخر question numéro 3. que font-ils? écrit une phrase et souligne le sujet. الفراز اللي المفروض هكتبها على الصورة هي les enfants jouent à la balle، وهعمل souligne للسوجي اللي هو les enfants. ميرسي للي شاف الفيديو للنهاية. أتمنى تعملوا لايك، تشتركوا في القناة وتابعوني. لسه اليونيتي ما خلصتش، لسه في شرح جديد تاني، بس احنا بنقسمها عشان تبقى خفيفة على أي حد بيتفرج على الفيديو ويعرف يتفرج ويستفاد. أشوفكم في فيديو جديد. باي باي.